هاي شد روحك مليح. وبصفتي امير المؤمنين. اول منتخب كيشري الفوز ديالو في هذا المونديال هذا ديال 2026 مقابل سنة ديال الغاز مجانا للدولة ديال الاردن. والله ما سمعتك. وصراحة ملي غتشريو كون شريتو بعدا غير ديال الارجنتين باش ما يديروش فيكم ديك الحالة ولا ديك الشوهه اللي داروا فيكم. ولكن ميسي ما عنده ما يدير بداك الحزق، ما عنده ما يدير بالغاز ديالكم، هذا هو المشكل. هي نضحكوا كامل هي. احنا المغاربه، احنا اسود الاطلس، احنا ابطال افريقيا، وحنا اللي حاكمين افريقيا وحاكمين العرب. اصبح ربي. ولهذا لا يجب المقارنة بين المنتخب المغربي وباقي المنتخبات العربية والمنتخبات الافريقيه، والدليل هو الجزائر، ربحوا الاردن وخرجوا يحتفلوا. ابكوا فإن من بكى اليوم كأنما بكى طول عمره. وحنا المغاربة تعادلنا مع البرازيل، ربحنا اسكتلندا، داكشي عندنا عادي، ما كاينش مشكل كاع. المنتخب المغربي ولا من بين اكبر المنتخبات العالميه، ما بقاش كيتقارن مع المنتخبات الافريقية والعربيه. جد دخلت والدينا الراس نتاعو اسكت علينا او. ما كاين ما ولكن السلامي يرحل. انت يا صاحبي رابح رابح ب1-0 ولاعبين ضد واحد المنتخب ما هو يلعب مزيان، ما هو ما عنده دفاع مزيان، دفاع عندهم شوارع متقوب، كتسنى حنا تيماركيو عليك ال corner، ما يمكنش. كيفاش؟ والله كاس العالم مشات له الهبة من اللي بداو هاد افضل التواليت كيتاهلوا، ولات ساهله تربح ماتش واحد، ماتش واحد وتاهلت. خلاص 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 خلاص.